السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد. كنتمنى انكم تكونوا على خير. كما كتشوفوا هذا غادي يكون هو اول درس، هو الجلابه ان شاء الله، جلابه ايفازي. اذا ندوزو ان شاء الله نخدمو. اول حاجه غادي نصاوبو هي المسطره اللي غادي نخدمو بها. غادي ناخدو السنتيم باش غادي نصاوبو به مسطره مصغره. السنتيم ديالنا كما كتعرفوا فيه متر ونص، عفوا المتر ديالنا فيه متر ونص. هنا كما كتشوفوا كان تراسي سنتيم بسنتيم. غادي نتراسي تقريبا 28 سنتيم. وهاهي كما شفتوا، من بعد غادي نبدا نرقمها. غنبدا بالصفر، غادي نخلي وحده، غادي ندير 10، غنخلي وحده، غندير 20، وغادي نبقى هكا نخلي وحده 30 وانا غادا فوالا 70 80 حتى نوصل 150. فوالا من بعد غادي ناخذ ستيلو، غادي نتراسي به 4 ديال الشراطي بين كل سنتيم وسنتيم. هاهو كما كتشوفوا كندير 4 ديال الشراطي. صافي من بعد غادي ناخذ مسطره. المسطره ديالي اللي غادي نخدم بها هي اللي كناخذها وكنتراسي بها القياس ديالها. من بعد غادي نقطع السنتيم اولا المتر المصغر ديالنا وغادي نلصقوه على المسطره اللي غنخدموا بها. غادي ندوزو ان شاء الله للصاله. هنا اول حاجه غادي نديرو شنو غادي نتراسيو 75 سنتيم. هنا غادي نتراسيو 2 ديال السنتيم. ديال 75 سنتيم هي ديال المنكب تيكون في الثوب. المنكب ديالو تيكون فيه 150 متر. دونك فاش كنجيو نفصلو كنبغيو الثوب ديالنا على 2، كتبقى لنا 75 سنتيم اللي هي اللي تراسيتها. من بعد شنو درت؟ تراسيت 2 ديال السنتيم ديال الحاشيه. من بعد تراسيت الطول ديالي اللي هو 1.30 متر ديال السيده، 1.30 متر زائد 8 ديال السنتيم ديال البارما ديال العطفه. دونك المجموع هو 1.38 متر. 8 ديال السنتيم شنو فيها 7 ديال السنتيم ديال العطفه. من بعد غادي نبدا ان شاء الله. هنا درت 10 ديال السنتيم ديال الرقبه، ديال حرة الرقبه. من بعد درت 20 سنتيم. دونك الكتف عندي فيه 40 سنتيم مقسوم على 2 زائد 1 يعني 21 سنتيم. من بعد غادي ننزل ب10 ديال السنتيم هي ديال حردة الرقبه. دونك درت 10 على 10. هنا غادي نطيح الكتف ديالي ب3 ديال السنتيم. هنا غالبا بزاف ديال الناس تتكون عندهم 3 ديال السنتيم باش كطيحوا لهم بالكتف. كاين الناس اللي تيكون الكتف ديالهم طالع، من الاحسن تصيفطوا غير ب2 ديال السنتيم. هنا غادي نسير النقطه ديال الكتف ديالي مع نقطه الرقبه. من بعد هنا غادي نرسم دورة الرقبة. ما غاديش نحفرها بزاف لان هذه جلابة ما كنحفروهاش بزاف. من بعد غادي ناخذ التركيز ديالي.
من هاد النقطة غادي ندير 26 سنتيم، غادي ننزل بها، غادي نتراسي 26 سنتيم. نفس الحاجة غادي نديرها في الجهة المقابلة ليها هكا باش ما يجينا حتى شي عويجاج في الجلابة ديالنا. دونك 26 سنتيم. هنا شنو غادي القياسات ديالها شنو غادي نحط؟ غادي نحط القياسات ديال دورات الصدر. دورات الصدر كناخذ القياس ديالها، كنقسمها على 4 زائد 2 سنتيم ديال الهوسه زائد 1 سنتيم ديال الخياطه. دونك غادي عندي 26 سنتيم زائد 1، يعني غادي نحط 27 سنتيم. ها هي من بعد غادي نهبط بارتفاع الظهر. ارتفاع الظهر فيه 40 سنتيم، وغالبا بزاف ديال النساء عندهم 40 سنتيم بارتفاع الظهر. دونك حتى الجهه الاخرى غادي ندير فيها 40 سنتيم. هنا في 40 سنتيم شنو غادي ننزل؟ القياسات ديال الحزام. دونك الحزام حتى هو كنقسمو على 4، كنزيد عليه 2 سنتيم ديال اللوسه زائد 1 سنتيم ديال الخياطه. هنا شحال عندي 24 سنتيم زائد 1 ديال الخياطه هي 25 سنتيم. الآن غادي ننزل بارتفاع الحوض. ارتفاع الحوض فيه 60 سنتيم، وحتى هاد 60 سنتيم كتكون عند بزاف ديال النساء. 60 سنتيم. دونك ارتفاع الحوض غادي ننزل فيه دورة الحوض. دورة الحوض حتى هي كنقسموها على 4 ديال السنتيم، كنزيدو عليها 2 سنتيم ديال الوسع، تنزيدو عليها 1 سنتيم ديال الخياطه. هنا عندي 23. هنا كانت راسي الطول عندي فيه 130 زائد 8 ديال السنتيم. دونك الطول الكامل هو 138 سنتيم. هنا غادي نتراسي شحال بغيت في لي فازمون ديال الجلابه. انا غادي نحط 45 سنتيم، هما اللي غادي ندير في رجلي 45 سنتيم. وهنا ما بقى ليا غير انني نسيل النقاط. غادي نطلع من رجلي لدورة الحوض، من دورة الحوض للحزام، ومن الحزام لدورة الصدر. دابا غادي ندوزو الحرزه ديال التركيز. غادي ناخد مثلث، غادي نستعمل الزاويه قائمه
دونك كما كتشوفوا حطيتها على السطر ديال الكتف. ضروري تكون عندي هنا زاويه قائمه، غادي نهبط بها. من بعد غادي نكمل بيديا، غادي نرسم الدوره ديال حراس التركيز. هنا في الجهه ديال الامام كندخلو شويه فيها، ماشي بحال الجهه ديال الظهر ما كندخلوش فيها. دابا غادي ندوزو للجهه ديال الظهر. دونك غادي نقلبوا الورقه ديالنا اولا الدفتر. غادي هاد الطريقه هذه كتسمى الداخل في الخارج. الطريقه ديال الفصاله كتسمى الداخل في الخارج. دونك غادي ندير نفس الحاجه اللي درت في الامام. غادي نتراسي 10 ديال السنتيم ديال الحرده ديال الرقبه، موراها 21 سنتيم الكتف. هنا الاختلاف اللي كاين هو غادي ننزل، عفوا انا غادي ننزل ب3 ديال السنتيم نفس الحاجه في الامام. هنا غادي ننزل غير ب2 سنتيم، لانه الظهر كنزل فيه غير ب2 سنتيم. غادي ندوزو ان شاء الله للفصاله ديالكم. غادي ناخدو القياس اللي عندنا في التركيز، يعني 26 سنتيم. غادي نحطوها هنا 26 سنتيم. من بعد غادي ناخد الطول ديال الكم ديالي، غادي نحطو اللي عندي فيه 60 سنتيم زائد 2 سنتيم ديال الخياطه. 1 سنتيم كتمشي باش كنخيطو الكم ديالنا مع الجلابه، 1 سنتيم كتمشي هنا في هذه النقطه كننزلو ب 13 سنتيم. في هذه الجهه 13 سنتيم نفس الحد. من بعد كناخد 26 سنتيم كنقص منها 3 ديال السنتيم، كتبقى لي 23 سنتيم هي اللي كنتراس. هنا من هاد النقطه لهاد النقطه كنسطر، وهذاك السطر اللي سطرت كنقسمو على 2، كيعطينا 2 ديال الجوايه حتى هما كنقسموهم على 2.
هنا كما كتشوفوا طلعت بواحد سنتيم، وهنا نزلت بواحد سنتيم. كما كتشوفوا هكا كنتراسي بهذه الطريقه، كنسل بين هذوك النقاط بهذه الطريقه. من بعد كناخذ راس الكم اللي عندي فيه 17 سنتيم زائد 1 سنتيم للخياطه، كنتراسيها وكنصل النقاط ديالي وهالكم. في الثوب فاش كنكون كنتراسي في الثوب ديالي كيكون متني مطوي على 4، وهاد الجهه هذه كتكون مسدوده. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للقب ديالي. هنا تكون جهه اللي مسدوده يعني مطويه من هذيك الجهه، كتكون فيها 30 سنتيم في العرض والطول ديالو فيه 42 سنتيم. هنا كنطلع ب9 سنتيم وكنصل النقاط. من بعد كناخذ سنتيم ديالي من هذيك النقطه كنحطو وكنقلب فين جاتني 26 سنتيم. دونك جاتني هنا غادي نتراسي تما عندي فيها 26 سنتيم. من بعد كنقسمها في النصف، هي 13 سنتيم. من بعد كنقسم حتى 13 سنتيم في النصف، ثم طلعت بواحد سنتيم وهنا نزلت بواحد سنتيم وكنصل بين هاد النقاط بنفس الطريقه اللي درتها في الكم. وكنصل هاد النقطه هذه اللي درت فيها 26 مع القب ديالي. ها هو واجد كما قلت لكم من قبل، هذيك الجهه كتكون مسدوده. غادي نطويو على جوج، عندنا جهه اللي مفتوحه وجهه مسدوده، وما نساوش نتراسيو الحاشيه. من بعد هنايا غادي نبدا نحط القياسات ديالي على الورق. هذا الورق اللي كناخدو من المصبانو من بعد ما كنصلحو حاجاتنا. هنا حطيت الطول ديالي، دونك غادي نخدم نفس الحاجه اللي درت في الدرس غادي نديرها.
هنا في الجهه ديال الجلايل مثل ما قلت لكم في الدرس غادي نطلع ب3 ديال السنتيم. غادي ناخذ المثلث ديالي، ضروري تكون عندي تما زاويه قائمه، وغادي نسطر. علاش درت هكا؟ باش فاش كنفصل الجلابه ديالي وكتخيط ما كتجيش مدليه من الجناب. نفس الحاجه كنديرها حتى من بعد ما تراسيت الموديل ديالي كناخذ بانجلات وكنشد بهم البياسات ديالي، من بعد كنقطعهم. غادي ندوزو ان شاء الله للكمام. انا غادي نطوي جوج على 4، غادي ندير فيه نفس الحاجه اللي درت في الدرس، ضروري يكون من هذيك الجهه مسدود. غادي نطاسي هنا 26 كما درت في الدرس، نفس الحاجه. انا كما كتشوفوا تراسيت كما درت في الدرس، ولكن هاد الطريقه كنديروها في الثوب. باش غادي نكونوا كنخيطوها في الثوب كنديروا داك الطريقه، ولكن هنا لحقاش عندنا غير الورق من بعد غادي نلصقو ماشي غنخيطو. داكشي علاش درت بهاد الطريقه هكا غادي تقطع.
دابا غادي ندوزو ان شاء الله للقب. كما كتشوفوا القب غادي نتني مكتوب على 2. غادي ندير نفس الحاجه اللي درت في الدرس. الجهه اللي فيها 30 سنتيم الجهه كتكون مسدوده. هنا غادي ندوزو نمونطيو الجلابه ديالنا. غادي نجمعوها باللصاق اولي. خليكم مع الفيديو شوفوا الطريقه كيفاش غادي نجمعوها. واللي عنده اي سؤال يخلي لي في التعليقات وغادي نجاوب عليه ان شاء الله. وما تنساوش الاشتراك على القناه وتفعيل الجرس. والله يعاونكم الى فيديو جديد ان شاء الله، الى درس ثاني.